بزاف هادشي. بحال بعد مني لهيه وكتخليني نحماق على السما ديالكم في يوتيوب. لا دخل بي ادسنس. سمون فريرو. وسط النهار باغي نصور لكم جاي واحد الخطة الساعة الخيطات زوينين ما تشدوش. وكيفاش الفلاح هاد ال haricot عندك كيفاش؟ هو الفلاح. واه. هاد ال haricot كيفاش؟ ولا ال haricot اخويا. شنو تقدر تقول للناس على ال haricot؟ ال haricot المثابة ديال ال fraise. ياك علاش كتوجد علاش؟ توجد اخويا على 40 يوم 50 يوم. 40 يوم 50 يوم. شحال؟ هاد توجد على 50 يوم. وشحال داير الثمن ديالها؟ الثمن ديالها داير 10 دراهم الكيلو اخويا. والزريعه باش كتبغي تزرعيها شحال؟ الزريعه اخويا كتزرع 20 فرانك ديال الزريعه ديالها. 20 فرانك كيلو. كيلو. كيلو زرعه الخطيطات هادو ياك؟ زرع سبعة الخطاب. تبارك الله. ما فيهاش شي صوائر اخرى؟ ما فيهاش. امراض اللي كتقيسها؟ امراض اللي تتقيسها ال mildiou، خص الدواء ديال الجدار. الدواء الجدر وال mildiou. الحراق. شوية ديال الملحة. الملحة والبوطاس والمغنيسيوم صافي. ايوا صافي هادشي اللي كاين. والله يعاونك.